الله الرحمن الرحيم. أتشرف بتلاوة الرسالة الملكية التي يوجهها مولانا أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس عزه الله إلى شعبه الوفي في موضوع أضحية العيد. وهذا نص الرسالة: الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. شعبي العزيز، لقد حرصنا منذ أن تقلدنا الإمامة العظمى مطوقين بالبيعة الوثقى على توفير كل ما يلزم لشعبنا الوفي للقيام بشروط الدين، فرائده وسننه، عباداته ومعاملاته، على مقتضى ما من الله به على الأمة المغربية من التشبت بالأركان والالتزام بالمؤكد من السنن والاحتفال بأيام الله التي منها عيد الأضحى الذي سيحل بعد أقل من 4 أشهر. إن الاحتفال بهذا العيد ليس مجرد مناسبة عابرة، بل يحمل دلالات دينية قوية تجسد عمق ارتباط رعايانا الأوفياء بمظاهر ديننا الحنيف وحرصهم على التقرب إلى الله عز وجل وعلى تقوية الروابط الاجتماعية والعائلية من خلال هذه المناسبة الجليلة. إن حرصنا على تمكينكم من الوفاء بهذه الشعيرة الدينية في أحسن الظروف يواكبه واجب استحضارنا لما يواجه بلدنا من تحديات مناخية واقتصادية أدت إلى تسجيل تراجع كبير في أعداد الماشية. ولهذه الغاية، وأخذا بعين الاعتبار أن عيد الأضحى هو سنة مؤكدة مع الاستطاعة، فإن القيام بها في هذه الظروف الصعبة سيلحق ضررا محققا بفئات كبيرة من أبناء شعبنا، لا سيما ذوي الدخل المحدود. ومن منطلق الأمانة المنوطة بنا كأمير المؤمنين والصاهر الأمين على إقامة شعائر الدين وفق ما تتطلبه الضرورة والمصلحة الشرعية وما يقتضيه واجبنا في رفع الحرج والضرر وإقامة التيسير، والتزاما بما ورد في قوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج، فإننا نهيب بشعبنا العزيز إلى عدم القيام بشعيرة أضحية العيد لهذه السنة. وسنقوم إن شاء الله تعالى بذبح الأضحية نيابة عن شعبنا وسيرا على سنة جدنا المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، عندما ذبح كبشين وقال: هذا لنفسي وهذا عن أمتي. شعبي العزيز، نهيب بك أن تحيي هذا عيد الأضحى إن شاء الله وفق طقوسه المعتادة ومعانيه الروحانية النبيلة وما يرتبط به من صلاة العيد في المصليات والمساجد وإنفاق الصدقات وصلة الرحم، وكذا كل مظاهر التبريك والشكر لله على نعمه مع طلب الأجر والثواب. قال الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. صدق الله العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يبارك فيك سيدي. مولانا أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس أعزه الله تفضل فأمر بأن تفتح في وجه المصلين في بداية شهر رمضان المعظم المساجد التي تم تشييدها أو أعيد بناؤها أو تم ترميمها من طرف وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، وعددها 26 مسجدا. أوضح بلاغ لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية أن الأمر يتعلق ب4 مساجد جديدة تم إحداثها و13 مسجدا أعيد بناؤها و9 مساجد تم ترميمها. وأضاف المصدر ذاته أن الطاقة الاستيعابية لمجموع هذه المساجد تبلغ 14,836 مصليا ومصلية، وكلفتها الإجمالية 160 مليون درهم.